من عين عتيق. أمي فاطمة جاءتني من مدينة سيدي يحيى الغرب. 4 المليون في الشهر، 4 المليون في الشهر ماشي كتعطى لها في يديها، 4 المليون في الشهر كتخرجها من جيبها ومن الشيكات ومن التسلاف ومن تطلب هذا وترغب هذا باش تشري هاد الدواء. نداءنا اليوم للسيد الوزير المحترم وزير الصحة، أما آن الأوان لأي مواطن مغربي أنه عوض ما يبقى يفكر في كل شهر يتسلف ويتكلف ويتقاتل ويطلب هذا ويمشي عند هذا والكريديات والشيكات باش ياخذ واحد الدواء من حقه كمواطن مغربي. مشكور على المبادرات اللي كتقوم بها من أجل الصحة في بلدنا الحبيب. هيا أمي فاطمة تعاني الأمرين، مصابة بسرطان الرئة. تخيلوا 4 المليون، 4 المليون 40,000 درهم. حنا علاش شفتي في live؟ لابد تتبعوا معنا live. 40,000 درهم مشاهدينا الكرام باش كتشري هاد الدواء هذا، وما غاديش تستعملوا شهر ولا شهرين ولا 3 شهور ولا عام، خصها تبقى تشرب فيه 5 سنوات. تسلفات وتكلفات وتعذبات وتمحنات، ولكن الجهد لا جهد الله. امي فاطمة كتقول لك انا ما جاياش نطلب الفلوس، انا ما بغيتش فلوس، انا ما جاياش نطلب المساعدة، انا باغا غير الدواء. امي فاطمة وقتاش عرفتي عندك هذا المرض هذا؟ رفعي لي صوتك الحبيبة. عام دابا. كنتي بخير بصحيحتك؟ بخير بصحيحتي، انا اللي رافده الدار، انا اللي تنشقى كل شيء. تصبت بهذا المرض. شنو الاسباب؟ ما قالوش لك الطبيب مناش جاك هذا المرض ديال؟ قالوا لي لا والو، هذا الطبيب تيدوز لي، هذا الطبيب هذا الطبيب هذا الطبيب، تا الطبيب تا داروا التحاليل، قال لك نصيفطوها لبرا، صيفطوها لبرا بان هذا المرض تاع السرطان. ملي بان هذا السرطان وخروا معايا، داروا لي التحاليل شهر هما يخرجوا لي هاد الكينه. التحاليل هي هذه اللي كنشوفوا قدامنا. اييه خرجوا لي هاد الكينه. في الاول فاش خرجوها لك بشحال كان كيحسب لك دايرة؟ ونصحاب انا بشي ب 2000 ولا ب 4000. هي دقت 4 مليون. حتى هي قالوا لي راه 4 المليون. منين سمعتي 4 المليون؟ هو ما سمعت 4 المليون ضغط. ايوا سمعت وينك ما تدوخي. 4 المليون 40,000 درهم، 40,000 درهم خصك تجبديها باش تبقاي بصحيحتك. في الشهر. في الشهر هذه 4 المليون. اييه. ملي شربتها الشهر الاول، شربتها الشهر الاول نسحب راسي صافي هذه هي اللي تشافيني. لا زادوا معايا زادوا معايا زادوا معايا عاد مزيان. هو دفعنا شيكات، دفع ولدي شيكات، اخلص وليتي كتدفعي الشيكات باش تاخذي الدواء؟ باش ناخذ الدواء. اييه. وشوية ساله الحباب قاعد كيعاونوا معانا، خوتي خواتاتي الحباب، وفاني دوزنا شهر الاخر ثاني سالات. هو ثاني يعني تعاونوا معاك خوتك والحباب؟ تعاونوا معايا الحمد لله. بعدا مشكورين العائلة ديالها كاملين، كذلك مشكورين هاد العائلة اللي استضفتها في مدينة عين عتيق. الحمد لله راه باقيين كنشوفوا العائلات كيتعاونوا. دابا راه كنشوفوا كلها كيقول راسي يا راسي. وملي فات هاد الشيء ايوا الحباب عياو وانا عييت، ما بقيت نجبر منين نخلص، وتنطلب من وزير الصحة يتعاونوا معايا على دوايه، تنطلب على دوايه. ما باغا والو، ما باغية والو، عاد الدواء. دابا كل شهر خصك تاخدي هاد الدواء هذا. هاد الدواء كل شهر تنطلب من وزير الصحة. مشيتي la CNSS اش قالوا لك؟ اش داروا معاك؟ قالوا لي لا ما نتعاونوش معاك على هاد الدواء، بزاف علينا، دفعنا ليهم ملي درنا الدواء ودفعنا ليهم ال dossier وقاديناه وسكناه ودفعناه، قالوا لنا لا ما نتعاونوش معاكم بزاف علينا، ردوا علينا الطلب. معنا الابنه وراء الكاميرا رفضوا لكم الطلب. علاش رفضوا الطلب؟ هاكي نعطيك الميكرو. قالوا لنا الثمن ديال الدواء غالي بزاف، ما كانت la CNSS ما كتعوضش هاد النوع ديال الادوية. وعاودنا مشينا دفعنا l'ANAM عطاونا l'accord، ومنين عاوتاني عاودنا دفعنا ليهم رفضوا لينا. حنا دابا حاليا بقينا في حيره، حيره، ما عرفنا واش نكملوا في الدواء ولا نحبسوا الدواء. ما عرفت واش نخليو ماما تموت، نمشيو صافي حنا نحبسوا الدواء، حيت هذا هو الحل، هو دواها، الا ما خداتوش هذا هو غتموت. العلاج. هذا هو العلاج الا ديالها. وقفاتو الا هي وقفاتو شوفي، ارجع لها لورا. ما تقوليش اعمار بيد الله. هي الاعمار بيد الله. أعمار ما عرفتش بيد دابا انا الله. كنصور معاها غدا ولا بعدو تصبح ما عندها حتى شي هي حاجه. هي لا، هي اللي مكتب له شي حاجة كتوصلو. ولكن بنادم خصو يدير السبب، يعني بما ان انسان عطاه الدواء راه خصو ياخذو. كمواطنه مغربية كطالب هي حقها في الصحه، ما هذا كنطالبو حق حتى شي مشروع. حاجه، ما كنطالبو حتى شي حاجة يعني مغايره. يعني ما باغا لا فلوس لا مساعدة لا والو، هي باغا الدواء. باغا غير الدواء. حنا خلصونا الدواء غير في ال pharmacien، حنا ما عندنا حتى علاقه، باغا غير دواء. عطيني حبيبه ديالي، شكرا. قلت لي خالتي بانه مول ال pharmacien باغي يدفع لك الشيكات. قال لي وصلت لدرجة انها دفع الشيكات ال pharmacien وباغي يدفع لها الشيكات على ود قال لك الدواء هذا. قال لك غندفعهم لك المحكمه، جيبي لنا الدواء، جيبي لنا الفلوس. لا، وانا ما عندي منين نجيب لهم فلوس. انا تنطلب عاونوني عليه، على هاد الدواء. تنطلب من وزير الصحة هو يتعاون معايا، الله يكثر خيره. كمواطنه مغربيه. وانا مواطنه مغربيه، ما خدامه ما طامعه. عييتي يا جالسة أمي؟ في الدار. عييتي؟ وليداتي تيخدموا، عييت. هو تنطلب منهم يعاونوني على دوايا. حسن عوانك وحسن عوان وليداتك وحتى الاسرة اللي كيشوفوا املهم الوحيد في هذا الدواء اللي هو لوربرينا، لوربرينا، نعم لوربرينا 100 ملغ، 4 المليون، قل 16,000 ريال. النداء اليوم متوجه الى السيد وزير الصحه. ها علاش كنقول لكم دائما قناة الشعب وصوت لمن لا صوت له. غادي نطلب منك تقول لي الرقم ديال الام ديالك، تقدري تكتبي لينا في التعاليق؟ انا نكتبو لكم. لا، هي تكتبي حتى انت، كتبي. آه، هي نكتبو. الابنه ديالها غادي تكتب، وقولي الرقم، قولي الرقم، شحال الرقم؟ 07 07 73 73 88 88 74 74 90. 90. عاودي الرقم. 07 07 73 73 88 88 74 90. 74 90. اليوم انا بدوري، لانه هذه المراة غتبقى فيك، غادي تشوفي مهمتك وغادي تشوفي 4 المليون راه ما سهلاش، والله ما سهله. راه 4 المليون مسكينه ماشي كتمشي تتبتع بها وتبرع بها وتمشي تسارى بها. 4 المليون كتحطها وهي عليها الشيكات في ال pharmacien، يعني غدا ولا بعدو مول ال pharmacien يدفع الشيكات، هاد المرة غنلقاوها واقفة قدام القضاء. وبالسلف هما الولاد دافعين الشيكات، العائلة تعاونوا معاها، ولكن راه هزوا يديهم. راه ماشي 2000 درهم، 3000 درهم، 10000 درهم، كاع 4 ديال المليون. ندائي انا ما كنشوفش غير في هذه المراة، والله لا شدوني الدموع قسما بالله، لانه هي حاله من حالات كثر، كاينين نساء كثر. 4 المليون راه ما كيجمعها غير الفم، 4 المليون في الشهر خصها تحطها. بغينا نشوفوا حتى حنا هاد الادوية كيتعطاو هنا في بلادنا للمواطن المغربي ويحظى بالنعيم في ظل وحمى صاحب الجلاله نصره الله. 4 المليون راه ما ساهلاش. انا تنهضر انا قلبي حرقني عليها اكثر منا. انا غادي نشوف امي حدايا خصها واحد الدواء ب 4 المليون. شحال كتشدد البنت كاع اللي خدامه بنتها، شحال خدام ولدها، هما اسره بسيطة جدا، راه غير الناس اللي مكفلين بها اللي جات عندهم عين عتيق. ارجوك السيد وزير الصحة، ارجوك، راه الله يحسن العوان. انا راه ما كنتكلمش في واحد la somme ديال 2000 3000 درهم حتى 10000 درهم، 4 ديال المليون شهريا. نخليك تقولي كلمة اخيرة مهمتي. انا وزير الصحه، انا تنطلب منك دوايه، دوايه، دوايه. رانا تقطعت في اي جهة وطلبت في اي جهه، الحباب، خوت، كل شيء وقف، كل شيء وقف بيا. دابا رانا تنطلب منك حتى اللي عاد تكلف لي بدوايه تحلي مشكلتي. ان شاء الله. نتمنى صرخة امي فاطمة تلقى واحد الصدى وتفرحوها. كذلك غنوجه واحد النداء لمغاربه العالم، الجالية المغربية بشتى انحاء العالم. الدواء ديال 4 المليون، اللي بغى يفرح هاد السيدة الله يفرحو في الدنيا وفي الاخرة. امي فاطمة غادي نعاودوا الرقم 06 07 07 73 73 88 88 74 74 90. 90. جاءتنا من سيدي يحيى الغرب. نتمنى امي فاطمة كما اتصلت بنا نوجهوا لها النداء وتوصل صوتها، اتصل بنا وتفرحنا وتقول لقات واحد الامل، ومازال غادي يكون لي معها لقاء ان شاء الله. استودعكم الله.